معلم على الباب في صف ضابط طالب يقابلك ضروري. هيك؟ قائدنا طالب يحكي معك. مين قائدكم؟ مقابلتكم بالسيارة أحسن. في حكي لازم لك إياه. كنت بجي وبزورك بالسجن، ليش عذبت حالك؟ أنا ما رح أقعد بالسجن ولا دقيقة واحدة.